أعجبك الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة. آخر مرة مامتك قالت أنا هسيب البيت وهمشي كان إيه السبب وإمتى؟ ان هي بتصحيني من النوم مثلا واتعصبت عليها، وانا يعني هي عارفه ان انا ما بحبش حد يصحيني من النوم كده، تصحيني من بعيد. فدخلت بتعمل لي كده فاتعصبت، قلت لها خلاص قايم، لا ما اسيب البيت وامشي. نجيب لها شيخ والله فيش والله. انت سبت الحنفيه مفتوحه ليه؟ فانا انتوا زهقتوني بقى وخنقتوني بقى، انا هسيب لكم البيت وامشي. انتوا ما بتسمعوش الكلام، انا هسيب لكم البيت وامشي. طيب من غير ما تقولي لنا مسابقة انذار بتسيب البيت وتمشي. ماما فين؟ ماما راحت فين يا جماعه؟ ما نعرفش. عشان مثلا بابا قال لها البطاطس مش مستويه كويس، معلش. سيب البيت وامشي. والله العظيم اسيب لكم البيت وامشي وما يعرف لي طريق جره، بس المشكله مش لاقي حته اروح فيها. لما تحب تثبت ست الهانم بقى اللي عندك في البيت دي مامتك تقول لها إيه وبتعمل إيه؟ بدلعها، بقول لها يا زيزي يا ماما والله العظيم. احلى تثبيت بقى لما تكون بتخانق مع اخويا، دوري هنا بقى. أيوة. ده حيوان يا ابني، امك امك انت مجنون والله العظيم. وابويا بيقوم طالع بالكمانجه كده والله. قولي بقى. امي ده انا ما عنديش غير الام. حبيبه قلبي، فاهم عامله ايه؟ فاهم عشان تحن. زي إيه بقى؟ نعم. والله بعمل لها مسقعه. بتحب المسقعة فأنت بترمي لها مسقعة شكرا كده. بوسه من الخد ده وبوسه من الخد ده، ماما عامله ايه؟ وحشاني. حضن بقى وبوس بقى، وممكن اغسل لها الشقه كلها. أصلا بنشر الغسيل وانضف الشقه واغسل مثلا المواعين واقعد جنبها. كل ده عشان إيه بس؟ عشان عشان بس ما تنكدش عليا انا اساسا. قول لي إيه الأكلة اللي أنت ما بتحبهاش ومامتك مصرة إنها تعملها؟ ما بحبش الشطه. ممكن تعمل لي مثلا حله المحشي بتاعتي انا لوحدي، لوحدي عشان ما بحبش الشطه، حط لي فيها شطه. طب عايزك تكلم مامتك وتقول لها يا ماما ليه بتحط في الاكل ليا وانت عارفه ان انا ما بحبهاش، مع انك تقدري تعملي اي حاجه ثانيه. هو انت ليه بتعملي القلقاس وانت عارفه ان انا ما بحبوش، مع انك بتعملي كل الاكل حلو؟ بقول لك دلوقتي يا ماما، انت عارفه ان انا ما بحبش البسله، ليه ساعات باجي لك البيت عليكي عاملاها وانت عارفه ان انا جاي اتغدى وما بحبش البسله؟ عشان تنكدي عليا. هو انت لحد امتى هتفضلي تعملي لي سبانخ وتقولي لي حلوه كلها حديد؟ حقيقي حلوه كلها حديد. ماما هو انت بتتاجري في الحديد؟ انا ايه؟ بتتاجري في الحديد؟ يا ريت. طب يا ماما لو بتتاجري في الحديد كان زمانك بقيتي ايه؟ كان زمان بقى المرأة الحديدية. ايوه يا بندق. بندق بتقول لي بندق. طب بندق. جايبين لك الناس بتوع سمنه الهانم في الشارع وجايبين لك 2 كيلو هديه. انا جايب لك سمنه الهانم، اوعى كبير كده بس سيبني انا كده، جايب لك سمنه الهانم ماشي، 2 كيلو دي يا حبيبتي ماشي، عشان عيد الام. ايه رايك؟ كل سنه وانت طيبه يا روبي. بقول لك قابلت ناس في الشارع فبتوع سمنه الهانم ادوني 2 كيلو هديه. الناس هتفكر ان انتوا عندكم فرع كده. راح نكسب هديه عيد الام. الزغرطه السوريه دي؟ زغرطوا كده في سوريا والله؟ خلاص كده. طب اقول لك حاجه، عارفه انت الاعلان بتاع يا ام تقيه تقيه صفرا، عارفه؟ هي علبه اتليس عرفت، خدتيها قبل كده؟ يا ماما يعني بقول لك زغروط عشان اجيب لك علبه سمنه، حاضر يعني قلت يا لهوي. انا قابلت ناس جايبين لك سمنه الهانم، جايبين لك علبه سمنه الهانم هديه، والله العظيم ما بهزرش، قلت لك يا امي هنجح. ادعي لها ادعي لها. طب نقول اي دعوه كده للسمنه. ربنا يرزقك بمن ايه الاكله اللي مامتك شافتها في التلفزيون فقررت انها تعملها فطلعت حاجه ثانيه خالص؟ تورته بالشوكولاته. تورته بالشوكولاته. طلعتها ايه بتعملها بقى؟ بس بتطلعها محروقه بصراحه. محروقه. باكلها محروقه. لا الله جميله يا اختي والله. لا سي فود. السي فود. بيطلعوا لونه اورنج شويه، هو بيبقى ابيض. بتحط برتقال بصراحه يعني. مره دي كانت اول ما اتجوزت عملت له مكرونه نجريسكو. تمام. طلعت ايه بقى؟ لا طلعت بطاطس مهروسه تقريبا. لا ماما اكلها كله وحش. امي بتعمل لنا البيتزا عباره عن ايه؟ فعلا لو هنفصص فينو تمام وعليه يعني حاجات. فينو عليه. بتعمل لنا الرق قد كده. طب ليه يا ماما كده البيتزا بتبقى رفيعه؟ عشان تشبع يا حبيبي. هي المفروض كيكه موز بقى بكوبايه ولا حاجه، هي كانت عاملاها بصينيه كبيره بقى، احنا ممكن نقطعها زي البشاميل كده. مش عارفه ليه. بيتزا. عملت بيتزا. طلعت ايه؟ رصيف. ايه؟ رصيف زي ده بالظبط. والله. كانت تقريبا اللي هي كوبيبه طلعتها طعميه حاجه كده. يعني هو هنعمل تمثال للام المصريه هيكون لابس ايه؟ واقف ازاي وماسك ايه في ايديه؟ اكيد شبشب يعني. كده واخد بالك. هو تدعي كده.
ما تدعي. امسك بقى اي حاجه كده في ايده بقى، حله بقى حله كده بقى، لو عارف التمثال اللي هو ماسك شبشب بيحدف كده ده، اللي يكون عاملها لك كده دي. بص، هو اول حاجه هيبقى يعني بعمل كده اللي هو هات فلوس من ابويا. لابس ايه؟ جلابيه وفي بنطلون بقى طويل دايما. مش هيبقى تمثال، هيبقى عامله كامل. هيبقى عامله كامل. هو هنخليه واقف بظهره كنايه عن القمصه. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة.